النخالة أو الردة، هل تخميرها يرفع من فائدتها كعلف للأغنام والمواشي؟ وكيف يتم تخميرها بالشكل الصحيح والسليم قبل تقديمها كعلف؟ وما هي أكثر أضرارها عند الخطأ في التخمير وكيفية تجنب هذه الأخطاء؟ كل هذه التفاصيل والنصائح المهمة هي موضوع فيديو اليوم، فتابعوا معنا للنهاية للاستفادة من كل معلومة أو نصيحة نذكرها في هذا الفيديو. السلام عليكم. النخالة أو الردة هي القشرة الخارجية للقمح بعد استخراجها في المطاحن، وفي منها نخالة القمح والذرة والشعير والشوفان، فكل هذه الحبوب يتم استخراج النخالة منها، وتعتبر نخالة القمح أفضل أنواع النخالة، والنخالة مفيدة جدا في التسمين لأن محتواها من البروتين يعتبر جيد، فهي تحتوي على نسبة تتراوح ما بين 13 إلى 16% بروتين، وغنية بالألياف والطاقة، ونسبة الطاقة فيها بحدود 1300 كيلو كالوري. وغناها بالألياف هو السر الذي يجعل النخالة تدخل في كل الخلطات العلفية، لأنها تعتبر ملين طبيعي لعملية الهضم في الكرش ومنع الإمساك عند الحيوانات، وأيضا لها فائدة كبيرة في تحفيز الأغنام على الحناية وزيادة الخصوبة، لأنها غنية بمادة الفوسفور، فهي ترفع خصوبة الأغنام، لذلك يجب إعطائها للأغنام قبل موسم التلقيح. وفيها مجموعة من الفيتامينات، من أهمها فيتامين ب أو ثيامين اللي يعتبر علاج لمرض الطير عند الأغنام. فالنخالة تعتبر مكون أساسي في الخلطات العلفية عند تكوين علائق التسمين للأغنام والمواشي. أما الهدف من عملية تخمير أو ترطيب النخالة قبل تقديمها مع العلف، لأن النخالة تعتبر مادة خشنة وتلتصق في حلق الأغنام، وأحيانا تكون ناعمة جدا وتدخل في أنف الأغنام وتتناثر عند وضعها جافة في طاولات العلف، لذلك حتى تستفيد الأغنام منها بصورة أفضل يجب ترطيبها بالماء قبل وضعها مع العلف بفترة 2 أو 4 ساعات، ويتم الترطيب برش الماء عليها وتقليبها جيدا حتى تتوزع الرطوبة عليها بشكل كامل، ونتركها فترة 3 ساعات وبعدها يتم تقديمها مع وجبة العلف. ومن أكثر الأخطاء في عملية التخمير هو ترك النخالة تتخمر فترة طويلة لعدة أيام، أو زيادة ماء الترطيب أثناء عملية التخمير، فطول مدة التخمير أو كثرة الماء عند الترطيب يسبب أحيانا تخمة أو تسمم للأغنام، وأيضا إسهالات للخراف الصغيرة، وتكون مصدر للإصابة بطفيليات الكرش والأمعاء، بالإضافة إلى تعفن النخالة خلال مدة التخمير الطويلة، فتسبب تسمم معوي للأغنام نتيجة التعفنات. لذلك يجب الترطيب والتخمير بحذر، وتقديمها أولا بأول بعد الترطيب وبشكل تدريجي، وأيضا التدرج في تعليفها حتى لا تسبب أي صدمة أو تخمة للحيوانات عند تقديمها بكميات كبيرة وبدون تدرج. وفي الختام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعم الفيديو بلايك والاشتراك في القناة لنستمر في تقديم كل ما هو مفيد. جزاكم الله كل خير.